في ال déplacement الثامن ليه لنيجيريا، النجم الساحلي يلقى روحه المرة هذه في بورت هاركوت، وين لعب مباراته ضد نيمبا في استاد تبنى من 2015 وما تلعبت فيه حتى مباراة، وين الظروف الأمنية في جنوب نيجيريا ونسبة الإجرام العالية اللي تعيشها مدينة آبا خلت المباراة تتلعب في استاد بورت هاركوت. Madengo! Oh yeah! Terrain qualité ال gazon، معناها كما نقولوا بلغتنا حاله. فما شوية سخانه، ان شاء الله معناها نحاولوا نتاقلموا معاهم. ان شاء الله نعرفوا كيفاش نلعبوا ماتشونا، ان شاء الله نتمنوا نمنعوا ال match retour. ال groupe الكل حاضر، staff، جوارات. اللي يهم اكثر هو كوننا نكونوا فاعلين منذ الدقيقة الاولى، وخاصة بدنيا لازمنا نكونوا حاضرين في بداية المباراة وكذلك في الدقائق الاخيرة، وهذا يستلزم منا concentration مدى 94 دقيقة اللي تنقص عادة الفرق الافريقية. وعلى عكس اللي كان متوقع، فانه الطريق للاستاد نهار الماتش ما كانش يدل انه فما مباراة Champions League، وحتى قبل دقائق من صافرة البداية عدد الجمهور كان ما يفوتش 2000 متفرج في ملعب يهز اكثر من 30,000. هذا الكل خلانا نستنتجوا انه حاله العشب والرطوبة العالية والسخانه باش يكونوا العائق الوحيد قدام النجم. لكن غاب الضغط الجماهيري وحضرت pression من نوع اخر، الحكم ومسؤولي نيمبا يمنعون البعثة الاعلامية التونسية من التصوير. 10 دقائق فقط كانوا كافيين باش يدوه يسجل بونتو نيمبا الاول بضربه جزاء ما كانش يحلم بها. الشطر الثاني تاع الماتش ما بعدش برشا عن النص الاول، وبعد اقل من ربع ساعة نفس اللاعب يزيد البونتو الثاني في اكسيون ظهر فيها اكثر من لاعب نيجيري في التسلل. وقتها الامور تعقدت، والنجم ومدربه فوزي البنزرتي اللي يقصاها الحكم حاول يخرج بخف الاضرار بعد ما ظهرت التصويره من فوق ال terrain اللي l'Étoile صعيب تنجم توصل لمرمى المنافسة. قبل الدرج من النهاية الانهيار ظهر على الملاعبيه اللي خرجوا من الطرح، وين كثرت الاوراق الصفر وكملت ورقة حمراء للعكايش. بعدها انيمبا ما لقاش صعوبة كبيرة باش يماركي بونتوه الثالث، وهي ثاني خسارة للنجم في نيجيريا بال score هذا بعد ماتش اواري ضد هيرتلاند في 2009. وتبقى l'Étoile ما تربحش الاندية النيجيريه في نيجيريا ب7 هزايم وتعادل وحيد. هزيمة ثقيلة ل l'Étoile البارح، برشا عوامل لعبت ضد ممثل كره القدم التونسية، لكن في نفس الوقت النجمة الحمراء ما كانتش في نهارها. ما كناش في نهارنا، c'est simple معناها عادي باش ما تكونش في نهارك، لكن كنا نجموا نعملوا ما خير، حتى ما نسجلوش كنا نجموا نخرجوا بنتيجة اقل من هكا. احنا n'a pas maîtrisé le jeu، c'est pas notre jeu، peut-être معناتها شوية سخانه، شوية terrain ما كانش باهي، terrain فيه تعب ياسر، ماهوش terrain de football. Until the second game is over, we can't talk about qualification. We can only say today we are lucky, we got 3 goals. Then we'll go home and prepare for the next game, knowing Etoile is a very big club. They are going to fight back. بالنسبة لي أنا توا 3-0، نعرفوا شنو هي النتيجة، نعرفوا شنو يلزمنا باش نتأهلوا، ما علينا كان نعاولوا على روحنا، وكما هما معنا فكوا المقابلة نتاعهم، ما علينا كان فكوا مقابلتنا في سوسة. 3 بونتو تقبلهم على ال extérieur مع اتصال العكيشي فوزي بنزرتي صفرة ثانية لعليا البريقي تخلي l'Étoile نقص زوم لعبية مدرب في match ال retour، ومطالبة زادة باش تماركي 3 أهداف على الأقل. زعما كيفاش باش تتعامل l'Étoile مع المهمة الصعيبة من أجل التأهل لدوري المجموعات؟